نسألهم سؤال، بعض السؤال ما يجاوبون عليه بصراحة، انك عراقي كردي او كردي عراقي. هذه الحقيقة سؤال هذا جدا خطير، انا اعتبره الانسان انتماءه الى الوطن العراق قبل الانتماء الى القومية او الى الطائفة. فاني اسألك السؤال اولا، هل انت كردي عراقي ام انت عراقي كردي؟ هذا سؤال. والسؤال الثاني استاذي الفاضل عن كركوك، هل هي كردية ام انها عراقية كردية؟ وهل تطالب بانك انسان كردي ومرشح من القائمة الكردستانية، تطالب بانضمام كركوك وتطبيق المادة 140؟ هذا حقيقة السؤال، اكتفي حتى ما اطول عليك، لانه الاخوان بشغف ينتظرون جواب.